بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فكنا قد وقفنا في الحلقة الماضية عند قول الله تبارك وتعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وذكرنا أن هذا مما وجه الله تبارك وتعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم إليه فيما يتعلق بالمعاملة التي يتعامل بها مع هؤلاء المؤمنين من الضعفاء والمساكين الذين أووا إلى الإسلام، والذين طلب كبراء قريش من النبي صلى الله عليه وسلم أن يطردهم حتى يجلسوا إليه، وقالوا له فيما قالوا: اطرد هؤلاء لا يشترئون علينا، أي حتى نجلس إليك نسمع منك نستجيب لأمرك. كيف نجلس؟ يقولون: مع عبيدنا ورقائنا. فأنزل الله تبارك وتعالى على رسوله: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. وهذا معنى أن يسلم عليهم، معنى أن يقابلهم بكل بشر وترحاب، فإن الدعاء بالسلام هو دعاء لهم بأن يسلمهم الله تبارك وتعالى من كل شر وآفة. فقل سلام عليكم ثم بشرهم كتب ربكم على نفسه الرحمة أن الله تبارك وتعالى أوجب على نفسه أن يرحم عباده المؤمنين، ومن رحمته أنه من عمل منكم سوءا بجهالة، بركوب رأس وبنوع من غلبة الشهوة وغلبة الشيطان ونسيان الحق. هذه معنى الجهالة بجهالة ثم تاب من بعد هذا الظلم وأصلح في استقام على أمر الله فأنه غفور رحيم سبحانه وتعالى، يزيل عنه هذه الخطيئة التي وقع فيها، وهذا من عظيم رحمته وإحسانه سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين. ثم قال جل وعلا: وكذلك نفصل الآيات. كذلك هذا التفصيل الذي فصل الله تبارك وتعالى به هذا الأمر تفصيلا عظيما، في لما أن الله تبارك وتعالى جعل الهداية تسرع في هؤلاء الضعفاء، وأن أولئك الكبراء قد حرموا منها، وما هي السياسة التي يجب أن يتخذها النبي صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء المؤمنين. قال جل وعلا: وكذلك نفصل الآيات. هذا التفصيل يوضحها الله تبارك وتعالى ويبينها ويضع كل أمر في نصابه. قال جل وعلا: ولتستبين سبيل المجرمين. تستبين، تظهر، تتبين سبيل المجرمين طريقهم. وهؤلاء الذين طلبوا من النبي أن يطرد هؤلاء الفقراء والضعفاء من المؤمنين مجرمون يريدون أن يكون فضل الله تبارك وتعالى حكرا على أناس دون أناس، والله تبارك وتعالى دعا إلى طريقه سبحانه وتعالى، وكل من لبى النداء ودخل في طريق الرب تبارك وتعالى فإنه تلقاه رحمة الله تبارك وتعالى وعنايته ورعايته وإحسانه. فالمطلب الذي طلبه الكفار مطلب إجرام وتعد على أمر الله تبارك وتعالى، وغطرسة وكبر وكبرياء
وليس فيه إذعان للرب تبارك وتعالى، فهم يعلمون الهدى، يريدون أن يتنكبوا طريق الهدى لأن فلانا وفلانا قد سار فيه ممن أواهم الله تبارك وتعالى إليه ومن من عليهم بالهداية. فقال جل وعلا: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين، لتظهر سبيل المجرمين وأن هؤلاء متعالون عن أمر الله تبارك وتعالى. كيف يرفضون يعني طريق الرب لأنه قد سار فيه من سار فيه من الضعفاء. ثم قال تبارك وتعالى: قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني نهيت بالبناء لما لم يسمى فاعله والذي ينهى النبي ويأمره والله سبحانه وتعالى. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. نهاني ربي سبحانه وتعالى أن أتخذ إلها دونه وليا دونه، أمر لي بعبادته وحده لا شريك له. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون، يعني الذين تدعونهم من دون الله، تطلبون منهم هذه الآلهة الباطلة التي يدعونهم من دون الله. والذين تدعونهم يشمل كل ما يدعونه، سواء كان دعاءهم طبعا للملائكة كانوا يعبدونهم أو لأصنامهم أو لمن زعموهم أنهم يعني أولياء لله كاللات وغيره. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم. ومن الهوى هو أن يكون لهم، أن تكون يعني الدين لهم من دون ضعفاء الناس، هذا اتباع الهوى. كيف يكون دين ولا يسيرون فيه إلا يعني حسب أهوائهم هم وربعهم وجماعتهم وأشراف الناس فقط؟ إذا كانوا في هذا الدين دخلوا فيه، وأما إذا كان فيه يعني ضعفاء الناس وسقطهم لا يدخلون فيه. قل لا أتبع أهواءكم في أي شيء مما يعني يشير عليكم به شيطانكم وهواكم قد ضللت إذن وما أنا من المهتدين. يعني لو فعلت ذلك، لو دعوت آلهتكم الباطلة واتبعت أهواءكم فيما تشرعونه لكنت بهذا ضالا. قد ضللت إذن إن اتبعت أهواءكم وإن عبدت غير الله تبارك وتعالى وما أنا من المهتدين لا أكون مهتديا. إذن باختصار طريقكم غير طريقي، طريقي طريق الله تبارك وتعالى غير هذا الطريق، لأن هذا الطريق فيه عبادة الله تبارك وتعالى وحده، اتباع أمر الله تبارك وتعالى كما أمر الله تبارك وتعالى، التزام طريقه. أما أنتم فتريدون أن تشرعوا لأنفسكم طريقا بأهوائكم. ثم قال تبارك وتعالى رسوله: قل إني على بينة من ربي، أنا واثق مما أقوم به وأدعو له، فأنا على بينة. البينة هي الأمر الظاهر القائم على دليل واضح لا شبهة فيه لا مرية فيه. قل إني على بينة من ربي في كل ما أدعو به، في إيماني بالله تبارك وتعالى، في توحيدي له، في هذا الصراط الذي أسلكه. أنا على بينة من ربي أني رسول الله حقا وصدقا، لست شاكا يعني في أمر ولا مرتابا في أمر من هذه الأمور. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به والحال أنكم مكذبون به. وهنا قال كذبتم، وذلك أنه صدق، يعلمون صدقه ولكنهم قالوا كذب، فهذا تكذيب للصدق. وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، ما عندي ما تستعجلون به، العذاب. وذلك أنهم كانوا يعني استهزاء بالنبي واستخفافا بالأمر يستعجلون العذاب، يقول له هات العذاب هذا الذي تتوعدون به، فيقول لهم ما عندي ما تستعجلون به، يعني العذاب الذي تستعجلونه أن ينزل عليكم بتكذيبكم وعلوكم وفجوركم ما هو عندي، وإنما هذا عند الله تبارك وتعالى. ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله. الحكم وهو الفصل ويعني إنزال القضاء في هذه القضية والخصومة كله لله تعالى، هذا الذي يحكم فيه الله. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. هو يقص الحق، القصص يعني هذا الإخبار بالأمر، هذا كله والله تبارك وتعالى لا يقول إلا حقا سبحانه وتعالى.
فالله لا يقول إلا حقا ولا ينزل إلا حقا، يقص الحق وهو خير الفاصلين بيني وبينكم. هو خير من يفصل في أي خصومة، في أي خلاف، في أي قضية. قد سلمت أمري إليه والأمر كله له سبحانه وتعالى، وأنا عبده. فأولا أنا على بينة، قل إني على بينة من ربي، ويتهددهم وكذبتم به، يعني يعرفوا هذا، يعني ما موقعكم من هذا الأمر، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. فهنا يتهددهم ويتوعدهم بالله تبارك وتعالى الذي بيده مقاليد الأمر كله. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. قل لهم لو أن عندي ما تستعجلون به، العذاب، وأنا أملكه لا أنفذته في التو واللحظة. عندما تقولون هات هذا العذاب الذي تتوعدنا به، لا أنفذته. فإن يعني حكمة الإنسان ليست كحكمة الرب سبحانه وتعالى، وصبر الإنسان على البلاء ليس يعني كصبر الرب تبارك وتعالى. لا أحد أصبر على أذى من الله تبارك وتعالى، والله له الحكمة الكاملة، الأمر الكامل. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم، وذلك أني سأنفذ ما تطلبونه من، إذا طلبتم العذاب أتيتكم بالعذاب. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وهذا تهديد عظيم. يعني اعلموا أن الله تبارك وتعالى أعلم بالظالمين، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ليس ظالما في شيء مما دعاهم إليه، لقد دعاهم من الله تبارك وتعالى وبين لهم الأمر كما أمره ربه سبحانه وتعالى. والله أعلم بالظالمين تهديد، يعني أن الله يعلم يعني سرائركم وعملكم، وبالتالي هو يتولى عقوبتكم بنفسه سبحانه وتعالى. ثم هذا الرب سبحانه وتعالى قال جل وعلا وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. هذا تعقيب على أن الأمر كله بيد الله تبارك وتعالى، وأن الرسول وإن كان هو رسول الله وهو مرسل من الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى لا يجعل له هذا الأمر أن يكون هو متولي الكفار، وهو الوكيل بهم، وهو الذي ينفذ عقوبته إذا يعني نكلوا عن أمر الله تبارك وتعالى، وهو العليم بما سيكون بينه وبينهم. لا، كل هذا إلى الله تبارك وتعالى. فلا يعلم الرسول ماذا سيكون في مستقبل الأمر بينه وبينهم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي. فلا يعلم نبي نهاية الأمر كيف تكون الأمر وما الذي سيكون، هذا إلى الله تبارك وتعالى. كذلك ليس بيد النبي صلى الله عليه وسلم يعني عقوبة الكفار ولا محاسبتهم على عملهم، كما قال له الله عز وجل وما أرسلناك عليهم وكيلا، لست موكل بيد، فأمرهم إلى الله. بل لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم على قوم بالاستئصال أن يستأصلهم الله ويهلكهم، قال له الله تبارك وتعالى ليس لك من الأمر شيء، أو يعذبهم أو يتوب عليهم فإنهم ظالمون. فهذا الأمر كله لله. فقول الله قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم الله أعلم بالظالمين. ثم استطرادا للأمر قال جل وعلا وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده الرب الإله سبحانه وتعالى مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعني أخفاها سبحانه وتعالى عن كل خلقه. ومفاتح الغيب هي 5 كما جاء في قول النبي مفاتح الغيب 5 لا يعلمها إلا الله. لا يعلم متى الساعة إلا الله، ولا يعلم متى ينزل المطر إلا الله، ولا يعلم ما في غد إلا الله، ولا يعلم ما في الأرحام إلا الله، ولا يعلم متى ينزل المطر إلا الله تبارك وتعالى. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. فلا يعلم يعني لا تعلم نفس بأي أرض تموت إلا الله سبحانه وتعالى. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر من هذا الموجود، ما في البر ما في البر من حيوان، نبات، دابة، إنسان، طائر، رزق، خير، شر، كل هذا يعني الله أعلم. ما في البحر من
حياة، من موت، من ذخائر، من تيارات، كل ما هو مذخور في هذا البحر فإن الله تبارك وتعالى لا يخفى عليه سبحانه وتعالى شيء منه. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمه. ورقة شجرة أي شيء، وهي أمر يعني في ذاته صغير تافه لا يأبه الناس إليه، سقوط ورقة من شجرة، لكنها لا تسقط إلا بعلم الله تبارك وتعالى، لا تسقط إلا بعلمه سبحانه وتعالى. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض مختفية، ولا رطب ولا يابس. وهذا كل الموجود، لأن الموجود هذا النقيضين، الرطب واليابس، إلا في كتاب مبين، يعني أنه بحفظ الله، بعلم الله تبارك وتعالى، وأنه كذلك مسجل مكتوب متى تنبت هذه الورقة، متى تسقط هذه الورقة. هذا أمر ديت. فكذلك قد سجله الله تبارك وتعالى في كتاب مبين، اللي هو كتاب الإحصاء، كتاب الأعمال، مبين واضح بين ما يختلط فيه شيء حتى من هذه الأمر الصغير. وهو الرب الإله سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو الذي يتوفاكم بالليل. يتوفاكم بالليل أي ينيمكم. الوفاة بالليل اللي هو النوم، والنوم وفاة لكنها وفاة صورة، وأصل الوفاة هي الأخذ وافيا، أخذ الشيء وافيا يعني كاملا. وهو الذي يتوفاكم بالليل يعني ينيمكم، فالنائم تقبض روحه قبض جزئي هنا بالنوم. ويعلم ما جرحتم بالنهار. يعلم الله تبارك وتعالى ما جرحتم، ما كسبتم. والإنسان يكسب يعني بجوارحه، اليد جارحة والعين والأذن كل هذه، والرجل، هذه جوارح، يعني الذي تكسبونه تعملونه بجوارحكم في النهار يعلمه الله تبارك وتعالى، دقه وجله، الصغير والكبير. ثم يبعثكم فيه يعني من النوم، يبعثكم الله تبارك وتعالى يعني فيه، في هذا النهار، هنا الضمير راجع إلى النهار، ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه يعني يوقظكم في النهار. وتظل الأمر على هذا النحو، ينيمكم يتوفاكم بالليل ثم يعني يبعثكم الله تبارك وتعالى بالنهار ويعلم كسبكم فيه. وقدم علم الكسب على البعث ليبين لأن المقام مقام علم الله تبارك وتعالى بهذا الإنسان، وأنه لا يخفى عليه شيء من عمله سبحانه وتعالى. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى. يعني هكذا الإنسان بين النوم وبين اليقظة والعمل في النهار، ويستمر على هذا ليقضى أجل مسمى، يعني لتقضي كل نفس من بني آدم أجلا قد سماه الله تبارك وتعالى كتبه. وهذه الكتابة تكتب يعني مرات، كتبه الله تبارك وتعالى في اللوح المحفوظ وسماه، ثم يكتب كذلك في صحيفة هذا الإنسان يوم تنفخ فيه الروح، يوم يأتي الملك وينفخ فيه الروح يكتب الأجل يعني الذي سيموت فيه، كما جاء في الحديث: إذا مضى على النطفة 40 يوما أتاها ملك فقال: ربي ما أجله. هذا الآن نفخ الروح ثم يكتب الأجل، ما عمله، ما رزقه، ذكر أم أنثى، شقي أم سعيد، فيكتب هذه النهايات وهذه المقادير على وجه الإجمال تكتب، ومنها الأجل يكتب في هذه اللحظة، هذه كتابة بعد كتابة. ليقضى أجل مسمى قد سماه الله تبارك وتعالى وقد قضاه وأعطاه لهذا المخلوق. ثم إليه مرجعكم، وذلك في الآخرة بالموت تموتون وتعودون إلى الرب تبارك وتعالى. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون يوم القيامة.
ثم إليه مرجعكم بموتكم إلى الله تبارك وتعالى، ثم يبعثكم الله ليوم القيامة لينبئكم بما كنتم تعملون. وطبعا إذا أنبأهم بعملهم فإنه يجازي كل عامل بما عمل. ثم وهو الرب الإله سبحانه وتعالى، قال جل وعلا: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. وهو الله. كل هذه ضمائر وهذه الآيات، سرد الآيات كلها في بيان صفة الرب تبارك وتعالى الذي يملك كل أمورهم وكل شؤونهم. وهو القاهر فوق عباده. القهر الغلبة والملك والتصريف، فمن قهر شيئا معنى أنه غلبه وملكه وملك تصريفه كما يشاء هو، لا كما يشاء يعني المقهور. فالله تبارك وتعالى هو القاهر فوق عباده، قهر كل شيء وذل له كل شيء وملك أمر كل شيء، ولا يملك شيء من هذه المخلوقات أمرا من أموره بنفسه لنفسه، بل الله تبارك وتعالى هو مالك الأمر كله وهو مالك التصريف كله سبحانه وتعالى. وهو القاهر فوق عباده، فالله فوق عباده لأنه مستو على عرشه، وعرشه هو سقف مخلوقاته، السماوات السبع، العرش، الكرسي، الله تبارك وتعالى مستو على عرشه فوق عباده سبحانه وتعالى. وهو القاهر فوق عباده من كل العالمين، فالله رب العالمين سبحانه وتعالى. عباده من الملائكة، من الإنس، من الجن، كلهم يعني عباد الله تبارك وتعالى. ويرسل عليكم أيها المخاطبون من البشر حفظة يعني محصي، يحصون أعمالكم بالليل والنهار، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، كل ما قدموه يكتبه الله تبارك وتعالى. وقال جل وعلا: إن كل نفس لما عليها حافظ، يعني محصي. ما من نفس خلقها الله تبارك وتعالى إلا وجعل عليها محصي يحصي كل أعمالها، صغيرها وكبيرها، حتى الخطرات يكتبها عليه. ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت، يعني في اللحظة والوقت الذي كتبه الله في نهاية الأجل المسمى، توفته رسلنا وهم لا يفرطون. توفت أخذته وافيا. رسلنا من الملائكة الذين يرسلهم الله تبارك وتعالى لأخذ روح هذا العبد، وهم لا يفرطون، يعني لا تفريط تضيع، بمعنى أنهم لا يهملون هذا الذي كتب عليه الموت، لا يؤخرونه لحظة، ولا كذلك يتقدمون يعني لحظة عن الوقت المحدد الذي حدده الله تبارك وتعالى. فرسل الله تبارك وتعالى يعني هؤلاء. وقد جاء تفسير هذا في قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: إذا كان العبد المؤمن في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، وأتته ملائكة من الجنة معهم حنوط من الجنة وكفن من الجنة فجلسوا منه مد بصره، ثم يقول ملك الموت لروحه: اخرج أيتها الروح الطيبة كانت تسكن في الجسد الطيب، فتفيض كما تفيض القطرة من في السقاء. يقول النبي: فلا يدعونها في يده طرفة عين، فيأخذوها يحنطوها بذلك الحنوط اللي هم ملائكة الرحمة، ويصعدون بها إلى الرب سبحانه وتعالى. الحديث بطولي. وقد قال تبارك وتعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. فملك الموت يتوفى الأنفس، الله تبارك وتعالى وكله بهذا. وطبعا النسبة إلى الله، الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. الله يتوفى الأنفس حين موتها، نسب الوفاء إليه، والذي يباشر هذا هو الملك الذي وكله الله تبارك وتعالى بهذا الأمر. وهنا قول الله: توفته رسلنا وهم لا يفرطون، توفته رسلنا من ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. ومعنى توفي الذي يقبض الروح هو ملك الموت، والذي يحمل هذه الروح صعودا إلى السماء هم ملائكة الرحمة فيصعدون بها إلى السماء السابعة، أو ملائكة العذاب يصعدون بها إلى السماء الأولى فتقفل في وجوههم أبواب السماء،
وقد تلا النبي صلى الله عليه وسلم لما بين ذلك قال: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت. ومعنى جاءه الموت جاءت اللحظة التي كتبها الله لتقبض روحه فيها. قال جل وعلا: توفته رسلنا وهم لا يفرطون في الأمر، بل ينفذون الأمر كما قد كتب في الأزل، فيأخذون روحه في الوقت الذي حدده الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. ثم ردوا الجميع إلى الله مولاهم الحق. مولاهم، المولى في لغة العرب كل من قام بينك وبينه علاقة تجعله يواليك وتواليه. العرب تطلق المولى على يعني الأخ والحليف والسيد والعبد، وذلك للعلاقة بين هؤلاء بعضهم مع بعض، يجعل كل منهم يوالي الآخر. العلاقة بين العبد وبين ربه، الله تبارك وتعالى هو ولي الذين آمنوا وهو مولاه، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. فالعبد لقيامه بعبادة الله تبارك وتعالى والإيمان به، فهذه علاقة بين العبد وبين ربه تجعل الله تبارك وتعالى يواليه لهذا. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. العلاقة بين المشرك وبين إلهه علاقة ولاية، قد يحب بعضهم بعض من الرؤساء والمرؤوسين من هؤلاء الذين دعوا إلى عبادة أنفسهم وعابديهم، ولكنها ولاية باطلة تتقطع، كما قال جل وعلا: الأولياء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال تبارك وتعالى: وتقطعت بهم الأسباب. هذا يوم القيامة. هنا ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، هو المولى الحق. هذا يعني ولاية الله تبارك وتعالى هي الولاية الحقة، أما ولاية غيره فباطلة، وذلك أنها تكون على باطل، على شرك وكفر وعلى مضادة ومعاداة لله تبارك وتعالى، ولذلك تمحي وتزول بمجرد ما يعني يقوم قائم الحساب وقائم الحق. خلاص كل يعني هؤلاء الأولياء يتبرأ بعضهم بعضا، كما قال جل وعلا: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا رأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا: لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. هنا يقول الله: ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. رد الجميع بعد هذا قبض الأرواح، كل الجميع يرد إلى الله مولاهم الحق، هو المولى الحق. فالولاية التي بين المؤمنين وبين ربهم هي الولاية الباقية، هي الولاية الباقية، وأما كل تلك الولايات فإنها تتقطع. ألا له الحكم، ألا اعلموا، ألا الإعلامية، له الحكم في كل خلاف وكل قضية. فالأمر الحكم لله تبارك وتعالى، الحكم بدخول الجنة بدخول النار كله لله، وهو أسرع الحاسبين، وهو أسرع الحاسبين المحصين، فهو الذي أحصى كل أعمال عباده والذي يحاسبهم عليها سبحانه وتعالى، ولا أحد يستطيع أن يقوم بذلك بل الله تبارك وتعالى وحده جل وعلا. نقف عند هذا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.